قلنا هاد الجرافيك كيمثل لينا واحد لا فونكسيون ديال التغير ديال لو كورون في لا سورسي اللي هي انالوجيك ديال لوطومات بروغرامابل بالدلاله ديال العدد ديال لي بيرسون. يعني كل ما تزاد او نقص عندنا شخص وسط لاباتيمون لو كورون كيتبدل. انطلاقا من هاد الجرافيك كيبان لنا بلي ان كل ما تزاد العدد من انطلاقا من الجرافيك كيشنو كيبان لي انه كل ما تزاد العدد ديال لي بيرسون كيتزاد لو كورون. يعني كل ما تزاد العدد ديال لي بيرسون كيتزاد لو كورون. كيبان لي بلي لو جرافيك مقسم جوج ديال لي فونكسيونمون اللي هما بجوجهم لينيير. هاد لو فونكسيون من هاد لا بوين حتى لهاد لا بوين يعني من 4 ملي امبير سير تقريبا 6,5 ملي امبير. كنلاحظ بلي ان هاد لا فونكسيون لينيير عندها واحد لا بونط واحد المعامل اللي هو مختلف على هاد لا فونكسيون من 6,5 ملي امبير حتى 20 ملي امبير. يعني ان لو سيستيم هنا كيغياجي بواحد لا فونكسيون لينيير وانت هنا كيغياجي بواحد لا فونكسيون لينيير مي لا بونط ديالهم اي ديفيرون. كاين لي كورون اي 1 اي 2 سامحوني قال لك ان لي كورون اي 1 اي 2 ميزيرون les incréments en courant à chaque augmentation du nombre n. L'unité, la valeur max n max correspondant au nombre maximal de personnes à l'intérieur des bâtiments. مزيان travail à fixe. قال لك dresser la table des entrées sorties selon le modèle suivant. Essayer de les entrées sorties et l'adressage ديالهم. Calculer les incréments E1 et E2 ملي أمبير E1 و E2 هذه E1 وهذه E2 بالملي أمبير. السؤال الثالث قال لك دوني لو غرافسات دو بيلوتاج دي سيستيم. السؤال الرابع traduire le graph en programme ladder respectif l'adressage relatif à l'automate utilisé. وآخر سؤال saisir votre décision si un automate et vérifier son bon fonctionnement. يعني غادي ندوزو باش نشوفو دابا لو كيتشارج واحد الصفة اللي هي عامة. اش كيقول لك لو كيتشارج؟ عندنا واحد لو سيستيم واحد السيستيم ديال السفلي. هاد السيستيم كيسوفل لنا كيدير لنا السفلة كيسوفلي لنا لير وسط هاد لابيتيمون. شكون كتحكم فيه واحد لوطومات بروغرامابل. هاد الشي كلشي كتجيريهم لوطومات بروغرامابل انطلاقا من جوج ديال لي زونطري اللي هما طور توتوريال واحد لا سورسي اللي كتمشي ديريكسيومون لواحد الفارياسيون دو فيتاس. هاد لا فارياسيون دو فيتاس هو اللي كيفاري لنا هاد لو موتور هذا. يعني هادشي بصفة اللي هو عامة. بصفة عامة في الاول كتكون لاباتيمون فيد. ملي كتكون الباتيمون فيد كتكون يعني ملي كتكون الباتيمون فيد كتكون لا كونسين ديال لو كورون اللي مسيطر على هاد لوطومات بروغرامابل هاد الفارياسيون فيتاس كتكون في المينيموم. حيت حنا خدامين بواحد لو سينيال اللي هو 80 ملي امبير. يعني ملي غتكون لاباتيمون فيد غتكون لو سينيال في 4 ملي امبير. يعني لو موتور ديالنا ما غاديش يدور ما يوصلناش ليه. ان فوا كيدخل واحد الشخص كيديتيكتيه لو ديتيكتور كيصيفطو لنا لهاد لوطومات بروغرامابل ابارتي هاد لونطري اللي هي توتوريال هي دور هاد لوطومات. يعني ابارتي د واحد البروغرام اللي ترونسفيريو ليها ان فوا غادي يجيها واحد السينيال من هاد الديتيكتور هي غادي تخرج لنا في هاد لا سورسي اللي هي انالوجيك وتخرج لنا واحد لو سينيال اللي عبارة على واحد لو كورون. هاد لو كورون هو هذاك 4 ملي امبير هي لي كونسي مينيمال زائد واحد لا كونسي اخرى. ان فوا غادي يجي هاد لونسينيال هاد الفارياسيون فيتاس غادي يعرف لنا الفارياسيون فيتاس لا فيتاس اللي غادي يقدر يدور بها. اذا
وقلنا إلا دخل شخص، غادي تسمحوا ليا، إلا دخل واحد الشخص كتزاد الغوطاسيون ديال هاد لو موتور. اون فوا كينقص واحد الشخص كيديتيكتيه لنا هاد الديتكتور ديال الاوت، وكيرجع وكينقص لنا عاوتاني لا فيتاس ديال هاد لو موتور. يعني سيستيم اللي هو بصفة عامة اللي هو سيستيم تقريبا اللي هو سامبل. نمشيو لأول سؤال. السؤال الأول قال لك أودي كالكيلي زانكريمون اي ان مع اي دو بالميلي امبير. يعني غادي نكالكيلي اي ان مع اي دو. عندنا هاد لابوان هاهي اللي هي شنو 4 ميلي امبير بليس اي ان، هي هاد لا فالور كتقابلها النومبر ديال لي بيرسون واحد. يعني الشخص اللي دخل الشخص الاول ها هي الكونسين اللي كتسيت الفارياسيون دو فيتاس. هنا المطلوب ديالنا هو نحسبو هاد الاي ان. كيفاش غادي نحسبو هاد الاي ان؟ يعني كيفاش غادي نحسبو هاد الاي ان؟ عطاونا واحد جوج ديال لي كونسين نوقف لو فيديو تا غادي نبان. يعني قلنا دابا إلا بغينا نزيدو هاد الرقم اللي هو اي ان، هاد اي ان خصنا نشوفو نديرو واحد لوميز هادي الشيء. يعني اشنو غادي نديرو؟ عندي هاد 4 ميلي امبير بليس اي ان كتقابلها واحد لا فالور اللي هو ان، النمبر ديال لي بيرسون اللي هو ان. وفي هاد 6.5 ميلي امبير لا فالور اللي كتقابلها هي 0.5 فوا ان ماكس. نكتبو بعدا هاد ان ماكس باش نعرفو شنو هي. علاش خديت هاد جوج ديال لي بوين؟ حيت هما اللي كينتميو ليا لهاد لا لينياريتي. يعني هاد السيغما ولا هاد المجال هذا من هاد لابوينتين لهاد لابوين اللي كيختلف على هاد المجال الثاني. هاد لابونط ديال هذا ولا المعامل ديال هذا ماشي هو المعامل ديال هذا. اذا غادي نزيدو نشرحو اكثر. غناخد واحد البرانش باش نزيد ناناليزي مزيان. غادي نرجع. يعني الا بغيت ندير لا ميز على الشيء اشنو خاصني ندير؟